قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر. فتلك مظاهر، لا نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تنادانا، نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. أتقبلهم الناس لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي أرضيني، سأكون